سلام الكبيدات، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كبيدات، خرجنا نتغداو في هاد السناك هذا، عنده الماكلة زوينة بزاف وداكشي مختلف، les salades، الدجاج محمر، كلشي تبارك الله كاين. انا غادي نوريكم النماذج. ما شاء الله السناكات في المغرب مشروع مربح. هذا هو اللي بغيت نتقاسم معاكم. شوفوا البيتزا، طاكوس، plat ديال ال salade متنوعة ورائعة. هنايا البيتزا مختلفة على اللي قبل. هنايا بوكاديوس، داكشي عندهم نقي وزوين تبارك الله. هنايا الفخيطات ديال الدجاج، الخس والطماط، كلشي تبارك الله عندهم رائع. هنايا الدجاج محمر مع خضرة sautée. شوفوا البيتزا ما شاء الله داكشي اكثر من رائع. pastitsio، كلشي كاين تبارك الله اللي طلبتيها، وداكشي كيجي سخون، داكشي يعني شي حاجة صراحة يعني ما تندموش انكم دخلتوا كلتوا فيه. ما شاء الله les snacks ولاو ماشيين بزاف، surtout الا الواحد تعرف على شي سناك كيكون نقي، الناس اللي فيه نقيين، الخدمة زوينة، يعني كيحترموا ال client، كيرحبوا بيه، هذا كيزيد يشجعك انك ترجع عندهم. وهنايا معايا الشاورما، هاد السناك انا ديما كنمشي ليه وتبارك الله مشروع مربح بزاف. هادو الطلبات ديالنا. خدينا طاكوس، خدينا بوكادوس الشمالي، خدينا بوكادوس اومليت، داكشي لذيذ نقي الله في المستوى. بغيت نشارك معكم الفيديوهات، ما تنساوش ال like، اللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش اي جديد ان شاء الله يوصلكم، وان شاء الله المزيد من المشاركات ومن الوصفات ان شاء الله، وبالصحه والراحة.